يا ترى ليه الستات أو البنات غالبيتهم بيعرفوا يعملوا كذا حاجة في وقت واحد؟ طب ليه دايما الست بتقدر تكشف أي كذب أو تحس إن في حاجة غلط في أي كلام؟ ده اللي هنعرفه سوا في الحلقة دي. في دراسات اتعملت أثبتت إن البنت بتكون حادة الملاحظة أكتر من الراجل، وكمان بتعرف تقرأ الإشارات الجسدية وتفهم بسهولة إذا كان اللي قدامها بيكذب ولا لأ. وده اللي اتسمى بحدث المرأة، وده اللي بيخليها تركز على التفاصيل الصغيرة في أي حاجة. والدليل على كده البحث اللي عملوه علماء النفس في جامعة هارفارد لما جابوا مقاطع أفلام قصيرة من غير صوت وعرضوهم على مجموعة من الستات والرجالة، وطلبوا منهم يفسروا إيه اللي بيتقال في المشهد. والنتيجة هي إن الستات كانت دقة تحليلهم وصلت ل87%، والرجالة 42% بس. طبعاً دلوقتي هتسألوا إشمعنى البنات أو الستات اللي كده بنسبة أكبر من الرجالة؟ والإجابة هي تركيبة مخ الست فيها حوالي من 14 ل 16 منطقة بتقيم سلوك الناس بيهم، وده مقارنة بالرجالة اللي عندهم من 4 ل 6 مناطق بس. وكمان دماغ الست متركبة إنها بتتبع أكتر من مسار، بمعنى إنها تقدر في نفس الوقت تطبخ وتكلم صاحبتها وتتفرج على التلفزيون، وهتركز في كله عادي. طبعاً لكل قاعدة استثناء، يعني وارد وعادي نلاقي عدد معين من الرجالة يقدر يحلل كل حاجة قدامه ويفهمها، ولكن ده الكلام اللي كان مثبت علمياً واللي بينطبق على الغالبية. وبكده تكونوا عرفتوا السر اللي بيخلي البنات تركز في أكتر من حاجة وفي وقت واحد. واستنوني في حلقات تانية مهمة في لغة الجسد، وما تنسوش تعملوا لايك وشير على الفيسبوك وسبسكرايب للقناة على اليوتيوب عشان تكونوا أول ناس تشوف الجديد.